حبوباتي، ان شاء الله تكونوا بخير وبألف خير. اليوم جيتكم بتحليه طاخت بالبانان وراح نديروا لها من فوق اون غاناش. دونك هاد لا طاخت واش فيها اون بات سكري وفيها لي بانان وفيها اون غاناش. نبداو بلا بات سكري. بات سكري واش يلزمها؟ يلزم لها 120 غرام تاع مارغرين، 80 غرام تاع سكر غلاسي، لا فاني، عندنا حبة بيض اونتيير، وعندنا 200 غرام تاع لا فارين. دونك باش نبدو بالزبده تاعنا، نديروها ان ريسيبيون. دونك الزبده تاعنا درناها كاين 120 غرام، نزيدو لها سكر غلاسي 80 غرام. انا نحب نصيرو باش يولي لنا رطب هكا بهاد الطريقه. صيروه بون، صيرناه هكا. نحو هاد لي كريمون هادو، نزيدو لا فاني تاعنا، نزيدو اون كويير تاع لا فاني هكا. دوكا واش نديرو؟ نخلطو بيان هاد السكر مع الزبده تاعنا، ندخلوها بيان ندخلو السكر مع الزبده بيان، نخدموها. دوك نخدموها ونرجع لكم. هاي حبوباتي خدمناها كيفاش رجعتكم من بوماد. دوكا نزيدو لها هاد لي زو، حبه تاع البيض، نزيدو نخدموها معاها. خلطوها بيان، ندخلو لي زو في الزبده والسكر غلاس والفاني هكا. تجي رائعه هاد التحليه، يحبوها الدراري، فيها الشوكولا، فيها البنان، تجي هايله بارده مع رمضان جاي ان شاء الله. جربوها، شربوا بها لاتاي السهره، تجي رائعه هكا. دوكا نزيدو لا فارين تاعنا اللي هي 200 غرام تاع لا فارين. دونك لا فارين تاعنا تاني نجوزوها، نصيروها. الاحسن نصيروها باش تجينا خفيفه. الفرينه كي تصير تولي خفيفه، ولاباط ما تجيناش يابسه هكا. بالعقل نخلطو حتى نطمو لاباط تاعنا. بات سكري تجي هايله، ميم بات سابلي تجي هايله. مي اليوم حبيت نبدل ندير لكم بات سكري. نديرو كاع الكميه تاعنا ونطمو العجينه تاعنا، نطموها. دوك نطمها نعاود نرجع لكم. هذيك لاباط تاعنا حبوباتي طميناها، جينا هكا طريه ريحه الصفوريه. نديروها في ان ساشي ونخلوها في الفريجيدير واحد ان كاردور هكذا، ونيطاليوها في لي مول تاعنا ولا في مول دو طاخت، ونديروها طيب باش نوجدو لا غاناش تاعنا. كي طيب نوجدو لا غاناش تاعنا. دوك نوريلكم. هاي حبوباتي لاباط تاعنا خرجناها من الفريجيدير، درنا شويه لا فارين، نديرو شويه لا فارين في الرولو حلال، ونحلوها بالعقل طريه، نحلوها بالعقل هكا على حسب لو بلا تاعنا. انا دوك نحلها كامل ونحطها في البلا ونعاود لكم. هاي ليك لاباط تاعنا درناها في المول هذا. دوكا نثقبوها ونزيدو نخلوها واحد 5 مينوت في الفريجيدير وندخلوها طيب ديريكتومون. نخلوها حتى طيب بيان تولي لنا دوري، نخرجوها ونبريباريو لا غاناش تاعنا هكا. راح نديرها في الفريجيدير تزيد تبرد شويه. هايك حبوباتي لاباط تاعنا هي طابت. فون دو طاخت راهو طاب، هاوليك
هذيك بقات لي شويه لاباط درتها في هذه صغيره. دوكا واش راح نديرو نديمولوه ونديرلو البنان في الفون ونبداو لا بريباراسيون تاع لا غاناش. دونك حبوباتي نبداو مع لا غاناش تاعنا. واش فيها 50 غرام تاع حليب، فيها 120 غرام تاع كريم ليكيد، فيها 120 غرام تاع شوكولا نوار، اختياري خيرو واش تحبوا. شوكولا نابورت كال مارك. فيها واحد 12 غرام ابوبري اون كويير تاع مارغرين، وفيها 2 حبات بيض. دوكا حنا باش نبداو نديرو لا كريم، نديرو الحليب تاعنا كسرونه، نزيدولو لا كريم ليكيد هو كامل، ونزيدولو الزبده تاعنا ونديروهم يغليو. خلوهم يغليو، كي يبداو يغليو نبداو نفرسو فيهم في الشوكولا. دوك نشوفو كيفاش. هاي حبوباتي لا كريم تاعنا مع الحليب مع الزبده. دوك حنا واش نديرو، راح نفرسيوها هنايا اون 3 فوا هكا سخونه، اون 3 فوا نبداو هكا بالعقل نخلطوها بيان. سيو كيفاش باش يذوب لنا الشوكولا فيها اون 3 فوا. هاي ليك خلطوها هكا، حاولوا نذوبوا هذيك الشوكولا في الطاقه. ذوبوها بالعقل هكا. زيدوا لوطخ مواتي، خلو شويه نزيدو هكا. هي الشوكولا تاعنا راهي تذوب باسكو الحليب لا كريم كلشي راهو سخون. نذوبوها كامل. هاك هاي تذوب و او ميم طون تحسوها بلي ولات شغل بريونط. هاكا ندوبو كامل الشوكولا هادي اللي راهي عندنا باش نزيدو لوطخ مواتي واش راه باقي. شوفوها كيفاش جات خفيفه او ميم طون راهي تبري. دوكا نكملو لا مواتي تاعنا واش بقالنا. بسم الله نخلطو بيان. هادي شوفو كيفاش ولات. دوكا نحكمو هادو لي دو زو تاعنا، ضربوهم برك هكا بلا فورشيت هكا، ونزيدوهم لا غاناش تاعنا نزيدوهم غير بالعقل شغل باش ما ندخلوش الهواء معاهم. كي نزيدوهم نخلطو بالعقل هكا، ماذا بينا الهواء ما يدخلش. نخلطوها هكا حتى ندخلو كامل لي زو في الشوكولا تاعنا هكا. دوك نوريكم كيفاش فون دو طارت ونعمروه. هاوليك حبوباتي لو فون دو طارت درت فيه بانان اون رونديل، ودوكا نفرغو فيه لا غاناش تاعنا بالعقل. نفرغو فيه هكا كامل هكا. ندير فيه هذه الصغيره اللي خليتها هكا هكا. خليها لهنا. نزيد نكمل واش كاين واش عندي.
نعملو هكايا نسيو نسقموها. ودوكا واش نديرو لها، رانا شاعلين الفوغ تاعنا، الفوغ تاعنا راهو شاعل. حنا واش نديرو، نطفو دوكا عليه ونخلوها في الفوغ بوندون واحد 15 مينوت، ومن بعد نحوها ونديروها في الفريجيدار، ومن بعد تشوفوها معنا على طبق تقديم. هاي لك حبوباتي على طبق التقديم. لاطاغت تاعنا كيفاش جات هايله، زدنا شبحناها بالبنان من الفوقه. الشوكولا تاعها راهي جمدت بيان. دوك نقطعوها دي مورسو وتشوفوا معنا المورسو في الصور، وان شاء الله تجربوها. وما تنساوش اشتراك واللايك. ميرسي حبوباتي.